لم تصدق ما قاله الرئيس الأمريكي السابق دونالد ترامب عندما سأله رئيس الفيفا عن المنتخب الذي سيفوز بكأس العالم قطر 2022 وعن منتخبه المفضل، والإجابة هزت العالم وأفرحت المغاربة. ظهر الرئيس الأمريكي دونالد ترامب قبل قليل بفيديو متداول له مع رئيس الفيفا، وأثار جدلا كبيرا في العالم حين صرح بالمنتخب الذي سيفوز بكأس العالم والمنتخب المفضل لديه، وإليكم التفاصيل الكاملة. وكما يعلم الجميع فإن المنتخب المغربي حقق إنجازا كبيرا ومشرف للمغرب وكل العرب بعد تأهله لدور 16 من مونديال قطر، ليكون بذلك المنتخب العربي الوحيد المتأهل للدور الثمن النهائي من المونديال، وليكون أيضا ثاني منتخب عربي في القرن 21 يتأهل للدور الثاني من المونديال بعد المنتخب الجزائري سنة 2014. ونال المنتخب المغربي تهنئات كبيرة من العديد من أمراء ورؤساء الدول العربية، من أبرزهم أمير قطر الذي تابع كل المباريات المنتخب المغربي مباشرة من داخل الملعب، وأيضا ولي عهد الإمارات. وظهر الرئيس الأمريكي السابق دونالد ترامب قبل قليل بفيديو متداول له على مواقع التواصل الاجتماعي رفقة رئيس الفيفا حين سأله عن منتخبه المفضل وعن المنتخب الذي سيفوز بكأس العالم قطر 2022، وإجاباته هزت العالم وخصوصا المغاربة، حيث حسب الفيديو المتداول فإن رئيس الفيفا سأل ترامب عن منتخبه المفضل ليفاجئ العالم والمغاربة بالإجابة وهي المنتخب المغربي. ويزيدهم مفاجأة أخرى عندما سأله رئيس الفيفا عن المنتخب الذي سيفوز بكأس العالم 2022 لتكون إجابته مجددا المنتخب المغربي، وقال في الأخير: أنا أحب المغرب والمنتخب المغربي، وهذا ما أفرح المغاربة وزلزل العالم.